السلام عليكم. اتفضل يا زميلي. النهارده جايبين لك بالسفره حاجه روعه، حاجه زي ما قال الكتاب، حاجه فخامه. حاجه بص ولا كلمه، شغل شغل. اتفضل. الشغل ده كله زي زان من الالف للياء، كله ده حفر على الزان. الازازه دي 30 مللي. الله ينور. حاجه شغل عالي، تمام. وادي الكراسي اهي. يبقى السفره دي حضرتك متكونه من 6 كرسي، حاجه شغل فخامه فخامه، تمام. حاجه شغل عالي خالص. وادي مش هو حضرتك. اتفضل يا باشا. وري السيد المشاهد حاجه، بص حاجه روعه. وري السيد المشاهد هنا حضرتك. ده كله شغل نحت عزان، مش بلاستو قيمه، شغل شغل. حاجه الله ينور. اتفضل يا باشويه. دي الخزنه. دي الخزنه بتاعت حضرتك اهي، وتقفيل ايطالي، مجموعه منها فيها شغل شغل عالي. وري السيد المشاهد كده اللقطه الجامده بتاع النيش دي، عشان النيش ده حاجه روعه روعه روعه. كل دي قيم زي ده كده. ده كله زان، كله من الالف للياء زان. وريه يا باشا كله مره واحده كده عشان الزبون السيد العميل يتمتع براحته. وادي البوفيه حضرتك وجماعه وعشاق والقايمه الزان، عشاق الزان. وري يا باشا ده كله زان. حاجه فخامه فخامه فخامه. فخامه مستوفى، رخامته سليمه اهي. وده على القيمه الزان. اتفضل يا باشا. بص الدرج. درج زي ما قال الكتاب، ما تلاقيش فيه مسمار درج. الله ينور. شغل شغل. الله يبارك للي هياخد السفره ده. شغل يعني ولا كلمه. متع يا باشا السيد المشاهد براحتك. كل ده زي كتل زي حاجه فخامه فخامه. عنواننا في سوق التونسي الحضاري، محل 123 جيم الدور الثاني. تليفوني 0100 47 97 283. محمد الفيوم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.